الحرب دقت بابنا، واليوم يوم الغنايم وحنا مصادير الحرب بالسيف وجعوبة. ها اخوتي ها ربعتي يا الزول يا العمايم، يا نخبة اليوث العرب واخوال وقروبة. هبوا رفاقي وانفروا، هبوا رفاقي وانفروا بالزود بالعزايم. اليوم يوم الفصل للشين وحزوبة. هبوا رفاقي وانفروا بالزود بالعزايم، يا نخبة اليوث العرب واخوال وقروبة. الشام تنخى لكم يا صفوة الحزايم، كيدوا لها النار وزيدوا لها شبوبة. من عدلب الخضراء بتار الصوارم، من عدلب الخضراء بتار الصوارم، قصوا عقاريب الشين واقطعوا خل رقوبة. والله كاشف لها ان ضاقت بنا الحوبة، والله كاشف لها ان ضاقت بنا الحوبة. يا عدلب جودي ونادي، يا مقبرة الأعادي، سوريا عز